يي الله يصلحك يا وردة، لك شو كان بدك هالطرنة مع عرفان؟ شو بكي اختي؟ ما تحكي، في بدمك حكي. بتعرفي شو قال عنك وعن عاصم؟ شو قال؟ قال عنكم انت وعاصم طنجرة مشحرة ولقيت غطاها. والله؟ طنجرة مشحرة ولقيت غطاها؟ شو عليه يا عرفان؟ قال أنا اللي كنت حبه ومناي اتجوزه، لك هالعين الطقني. ما بيستاهلك اختي، ما بيستاهلك ولا بيستاهل يكون رجالة. اخ، لك بدي اتجوز عاصم غصبا عني. روح يا عرفان، الله لا يوفقك ويكسر بخاطرك. بدنك اختي مشان الله لا تهزي بدنك، طولي بالك. رح اطوله لبالي. شو عليه؟ شو عليه يا عرفان؟ إذا ما برفعك يا عاصم لسابع سما وبنزلك يا عرفان لسابع أرض وتحت الصرامي، ما بكون أنا شامية. وابتهال معه لك أختي. شبهها الثانية؟ إيه ما هي اللي بلشت فيكي، عم هو سرح بكلامه. ما لا قليلة هالسر نوي.